ما علينا نكملوا في حكاية النكت وفي حكاية البسط وعند داك الشيء اللي قال لك. شوف كل ديالك ورزقك والمسائل كلها اللي تتخصص بها. راه كاينه اخواني اللي ما ياكلش ديالو عاد يديروا السبيطار يبدا يصرف البنانه نعاود الصح. عطا من فاش قرب من البنان اللي تيحفر البوك الجداد. الراجل راه عنده 90 كرام كل ديالك، راه واحد عنده 90 كرام النهار ما دفنوا حداه واحد ما عنده تحمل. حاجة سيدي الحسين كل رزقكم راه الدنيا ما الدنيا راه داخل خارج ما تعرف. الراجل صياد في الواد، كنا كنصيدو في واد الدنيا. جاب لمرتو حوته وحده كبيرة قد السماء، فرحان قال صافي المراة غتفرح بخير. حتى الحوته مع هو مع 3 ايام هو جاي في الطريق، قالت لي هاد الحوته خانزه، وهي تنقز الحوته حلت عينها وجات قالت لي عيمه قلت لي.